الشباب غطوا على البنات بالرقص. كلهم عم يرقصوا ديسكو ونحن عم نرقص نحن slow. بس إذا فكركن شفتوا كل شيء، صدقوني بعد ما شفتوا شيء، لأنه ما حيبقى شيء على حاله باستوديو. كسر الدنيا. يلا خلص. اسألوا مرتي مع محمد قيس. عينك لبرا يا زلمة، مش معقول. بالبيت. ما في محبة إلا بعد عداوة. يا ويلي. الجمعة 8:45 المساء على ال MTV.